السؤال اللي الناس كلها بتسالني دلوقتي فيه يا طه، الشبكات الهوائيه اللي تعملها دي او اللي حد تبعك اللي هو نعيم غطاس حلوه، ولا ان انا اعمل طبق شرينج او طبق مربع تمر واشتغل عليهم؟ ايهما احسن؟ قلت لك قبل كده، لو الشبكه دي في حد زي نعيم غطاس شغال وعامل لك جروب، توكل على الله، الراجل ده 10 على 10، مفيش اي مشكله فيه. ادام في حد متواصل معاك ويحل لك مشاكلك. مفيش حد يحل لك مشاكلك ما تدفعش فلوس في الهوا، واحنا متعودين على الصدق والامانه للناس. طيب انا مش عايز دي، خليك هات لك طبق متر وعيش حياتك، هات اربع تمار عليه كفايه قوي، وعندك ريسيفر تحت شغاله على النت. لو ما فيش حد طيبين مش مشكله خالص، هنعمل لك اشتراك ب 100 جنيه ولا 120 جنيه ولا 150 جنيه، بس كام؟ هيشتغل معاك 10 على 10 ويبقى عندك كل حاجه فوق بيتك. في مشكله هتطلع تحلها بايدك انت، في حاجه هتجيب الفني يقعد معاك وتعملها وانت هو فوق بيتك. لكن الشبكات ملهاش صاحب، ملهاش اي فكره، ملهاش اي دور، ادام انت ما تعرفش واحد بس اللي هو هتدي له فلوس كل شهر وهيجي يحل لك المشاكل بتاعتك. دي خلاصه الليله كلها. ما قطعش رزاق حد، انا بقول لك النصيحه لوجه الله رب العالمين، عشان انت بالنسبه لي امان. فانا بقول لك الامانه بمرض الله. في حد مسؤول عنها وعامل جروب، توكل على الله، هي احسن من اي حاجه. مفيش حد، ما تدفعش فلوسك في اي حاجه انت ما تعرفش حاجه فيها. اعمل امر زي كده وامرين او ثلاثه او اربعه فوق، هيشتغل معاك 10 على 10. عجبك الفيديو لايك وشير وصلي على النبي.